السيد هواري سليم، le gérant تاع la société Friction Tech، société اللي دير la production تاع la batterie de démarrage automobile. نديروا le recyclage des batteries usagées باش نخرجوا المادة الاولية اللي هي الرصاص، ونديروا بها الانتاج تاع الانتاج تاعنا principal اللي هو البطارية، la batterie de démarrage automobile. حنا عندنا une ancienne usine اللي راهي déjà opérationnelle، اللي دير حوالي la capacité تاعها c'est 1 million de batteries par an، وحاليا رانا نديروا نواحي 750 300 الف بطارية في السنة. حاليا راه عندنا حوالي 250 عامل. مع la nouvelle usine ان شاء الله راح نديباسيو les 400 emplois، 400 emplois directs، يعني هادو l'emploi direct، ما نهضروش على le transport، على الناس اللي تشري وتبيع et cetera. donc حنا عندنا un strict minimum العام 2023 400 عامل ان شاء الله يكونوا، 400 عائلة تكون تخدم. société دركا الحمد لله رانا عندنا des investissements جدد، les équipements جدد pour faire des technologies جدد، وباش تانيك ما يخفاكمش باللي دركا في قضية المناوله مع les producteurs تاع les producteurs automobiles راهم يجيو للجزائر، ودفتر الشروط راح نتمناو ان شاء الله راح يفرض عليهم باش المنتوج الجزائري يانتيغريوه في le véhicule تاعهم. حنا رانا واجدين، رانا درنا les certifications ISO، ورانا نسحقوا bien sûr l'accompagnement تاع des producteurs، لانه le standard تاعهم chaque standard، وكان نحكموا فيات ولا رونو ولا بيجو عندهم des standards يخدموا بهم. احنا رانا يعني البيبان تاعنا محلولة باش نخدموا معاهم مناوله هذه تاع البطارية. في 2023 ان شاء الله غادي نغطيو السوق الوطنية، ونروحوا ان شاء الله نحوسوا على اسواق اخرى، principalement pour nous، principalement l'Afrique اللي عندنا معاهم des négociations باش نديروا لهم l'export.